أكرم شعب وأكرم حكومة، شعب الإمارات وحكومة الإمارات. هذا الجديد الشاعر وذي علومه وتحرر واللي عادها ما بعد جات. بعيد عن الناس وبعيد عن الروتين، يزين السكينة والمساء والهدوء التام. يجيني شعور لا طغى بين حين وحين، حن الغصن لا مال حتى من الإنسان. أنا الشاعر اللي كان همواك بالعصرين، قضى حقبة في الجاهلية وفي الإسلام. أشوف الثمين أكبر من العرق والتثمين، وأشوف العلم ما هو في حاجة الإعلام. أنا الشاعر اللي كان همواك بالعصرين، قضى حقبة في الجاهلية وفي الإسلام. أشوف الثمين أكبر من العرض والتثمين، وأشوف العلم ما هو في حاجة الإعلام. من أول طموح الشاعر يقول له بيتين، يوقف بها في قصر عبد الملك في الشام. طرات القصيد الزين فاللي يعرفه زين، يوم ان اكثر الشعار تنصاب ما تلام. لو ان ابو خالد لاحق عصره من سنين، لقوا مدحة التغريه مميسمه في الدار. من اول طموح الشاعر يقول له بيتين، يوقف بها في قصر عبد الملك في الشام. طرات القصيد الزين فاللي يعرفه زين، يوم ان اكثر الشعار تنصاب ما تلام. لو ان ابو خالد عقلين تسجل نظا وتبدل السير بالدنها، جذبها من باهر اكبر اكوارها. عقلي تسجل نظا وتبدل السير بالدنها، فمن مبلغ الحيين بن اكرم الحيين، ما يزهد مديح الا اكرام من عيال اكرام. فمن مبلغ الحيين بن اكرم الحيين، ما يزهد مديح الا اكرام من عيال اكرام. اثنان الامارات الحبيبة قرينة عين، ولا من صحت تلقاه قد حقق الاحلام. على الدار مثل الجفن حامي صبي العين، بعيد من قريب من الشعب وبعيد من الحكام. على الدار مثل الجفن حامي صبي العين، قريب من الشعب وبعيد من الحكام. ما تقرب محاضيبه الا جات من الاذنين، والا جات من الابصين ياخذ قضاه شمام. تصدق له الامجاد لو هي بدون يدين، ويقف لها التاريخ لو هو بدون اقدام.